قولي مالها الدنيا تقلبات، والناس في بعضها كلات، والبحر راه رافد بزاف اموات، والمرض attaquer في قاع الناس. التقدم ما كانش والتعليم ولا محال، البيبان مبلعة وصحاب المعرفة ولات مخلعة. Youssef Doctor. Yeah، على بيها نحكي صح. You know what? نغني بالراب تاع الشارع وندخل في la mission، واخا طريقي رانا شفنا اللي عيانا وكرانا اللي بكانا، الهم جانا وخلانا غير في القهاوي. على بيها جينا مارقينا على حرقة مكبدينا، مكانش اللي بقى هاني، مجتمع مسقي غير بالدم. كل يوم agression والموت قاعدة تخير، les jeunes قاع حارت والمعيشة صايب سالتة وتبدلت الطريقة. بكري كانت تكسيرة واليوم طوالت بزاف، يعني محالة كلشي صرا له انقلاب، surtout في البلاد ما بقى حتى امل. اللي يقروا ضيعوهم ب la grève والتعليم ولا محالة. كرهنا من الدنيا والمعيشة تاع هاد الحياة، شفنا وتعلمنا وحسبنا بلي هاد البلاد ملكنا، ارض جدادنا ضحينا عليها الروح بالروح. ولا ال chômage جاي الدور، 1.5 مليون شهيد ماتوا حرار، ما نصنعوا البلاد ماشي باه نبنيو ديمار. على بيها فينا الاثار، قلوبنا ولات مهمومة، الخدمة ما كانش، كلشي صرا له انقلاب، وحتى الدابة ولا سير في الشركات ماذا بيهم يشوفوا les jeunes في بلاصتها قاعدة تدور وديما مكالية الحيوطة، ولا نافين كاجين في القهاوي، حتى العقل يرتهج بالكاشيات، يوصل حياته وين يكملها في سبيطار. قاع كلاب يبوك تروح تهجر من ارضك وتنسى دمك، هو يلم في دراهم كي يموت يكوى بيهم. الزوالي مسكين عايش بالقليل، طمع في ربي مشي في العبد، رايح تبروك كي تشوف الناس قاعدة تقتل في روحها، ومن جهة واحدة أخرى لحمة ب l'essence نحرق من غاب الحق. وعليها قلال ورجال مالهم قاع ولاو خايفين، ياك ولفنا la drogue و la crime، شعب صيداع والحراقة اللي لقاوها مقيوسين، وال futur ولا مستحيل يعاودوا في القديم ويقول لك درنا إصلاحات. البلاد راحت في دالة parce que راحوا معاها رجال، malgré قاع هاد الشي مازال ما نطيحو، مازال واقفين combattre في هاد الحياة. خويا كاين اللي يبغونا وكاين اللي بغاو يمحونا، mais حياتنا مبنية على القدر وعايشين على حساب جيبنا، ما تخليناش قاع حاكمين.